مساء الخير. المحلات التجاريه في التجمع الخامس اصبحت افضل بزنس موديل من حيث العوائد الاداريه وفكره اعاده البيع، لكن دايما بنصطدم بفكره سعر متر المحلات التجاريه في التجمع الخامس وصل معايا لفكره ال 700000 وال 800000 جنيه للمتر الواحد على شارع 90 الشمالي وعلى شارع 90 الجنوبي. ولو لقينا اسعار اقل من كده بيكون دايما اللوكيشن مش افضل حاجه، او حجم المشروع اللي بنتكلم عليه ومساحته وخدماته مش بتخليني احقق فكره الاستثمار التجاري بمعنى صح. النهارده عندي فرصه استثماريه واعده تماما على شارع 90 الجنوبي ومشروع جديد لا ديرهم. لادير هول مشروع مساحته 13000 متر، مبني على فكره مختلفه تماما وهي فكره التدرج الهرمي. مبنى عباره عن ارض وثلاث ادوار، كل المحلات فيه عباره عن ستريت فيو، كلها واجهه، كلها متشافه من كل الاتجاهات. مساحه 13000 متر يعني حوالي 4 فدان، هتسمح بصوره كبيره جدا ان كل المحلات تكون واخده رؤيه كبيره جدا من الشارع الرئيسي وكمان من على البلازا بتاع المشروع. المفاجاه في المشروع هنا هو اللوكيشن بتاعه، هو موقع استثنائي تماما. دقيقه واحده من منطقه الداون تاون، دقيقه واحده من كايرو فيستيفال، ودقيقتين ل 190 بدايه التجمع الخامس وبدايه القاهره الجديده. 13000 متر دي مساحه المشروع. المشروع عباره عن ارضي وثلاث ادوار، مبني فقط على 20%، وباقي 80% هتكون عباره عن ووتر فيتشرز ولاندسكيب، وكمان الويتنج اريا بالنسبه للمحلات التجاريه. ثلاث ادوار بالكامل هم دور ارضي فقط، مفيش محلات هتكون في دور اول او دور ثاني او دور ثالث. كل المحلات بالنسبه لي هتكون ستريت فيو. مشروع بيضم فاسيلتيز مختلفه بين الرياضيه وبين الترفيهيه. هلاقي عندي ملاعب بدل، هلاقي سكواش، هلاقي كمان فكره البنوك، هلاقي فكره مكاتب الصرافه، محلات الذهب. يعني بيضم جميع النشاطات التجاريه اللي ممكن تعمل هارموني كبير جدا يساعدنا على التشغيل ويساعد ان هي تكون ديستنيشن كبيره جدا، نقطه يتجمع فيها كل الناس. الفكره مش بس في الفاسيلتيز، والفكره مش بس في اللوكيشن، الفكره كمان في سعر المتر. اسعار متر بتبدا من 250000 جنيه ومحلات بتبدا من 22 متر. يعني محل دور ارضي ممكن يبدا معايا سعره من اول 8 مليون جنيه وبالتقسيط على 4 و5 و6 و7 و8 سنين سداد. مقدمات بتبدا معايا من 5% حتى 25%، واطول فتره سداد هي 8 سنين، وتبقى حققت افضل فرصه استثماريه في الوقت الحالي في القاهره الجديده. لو بتفكر كلمني ونقرر. اسامه نصار من كاتشا.